السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله، وجمعة مباركة. لانني ما بغيتش نصور اليوم بكري، راكم عارفين الجمعة اش خاص يكون فيها. ان شاء الله اليوم حنا في زنقة لابوتي، ها انتم كتعرفوها في درب لوبيلا، ها هي. يعني انا جيت من بعيد باش ما نشدش الناس، ولكن يمكن ليا غادي نمشي وسط ال parking وغادي ندويو. وفين خليت لكم البارح يا اخواني؟ قلت لكم واحد الخبر زوين للساكنه ديال المدينة اللي باقين في المدينة، او بعد شي ناس يجيو من درب السلطان. يعني 750 برطمه غادا تبنى في حي النسيم اللي شداتها la Sonadag، واخا la Sonadag ما مخلصاش. من بعد وغنقول لكم الطريقة، لانني ما خصنيش نبقى ندخل في التفاصيل هذه اشنو باغا دير la Sonadag. يعني الاخوان اليوم غادي نكون معكم قاصح واحد شوية، اللي كيفهم راه غادي يفهم وغيجاوب في التعليق. اللي بغى يطلق علينا داكشي ديالو يخليه عنده بلا ما يجاوبنا بلا حتى شي حاجة، ما محتاجينش ليه التعاليق ديالو لا والو. بغى يتفرج يتفرج ويسمع، وبلا ما يتقلق عليا حتى شي واحد ويقول لي انت حكا عزيز، لك مرة كتهضر هكا مرة كتهضر هكا. انا فعلا ما كنتفرجش في كورة وما غاديش نتفرج في كورة، يعني من ال 85 كما قلت لكم، وانا كنتفرج في الكورة منين حليت عينيا، يا مات بودرباله والتيمومي والزكي وزيد، والقائمه طويلة راكم نتوما عارفين. يعني الاخوان ديالي la Sonadag غادا تبني 500، قلنا 700 و 7550 برطمه، عفوا 750 برطمه اللي غادا دير la Sonadag في حي النسيم. يعني الناس راه غادا تبني لكم في حي النسيم باش تبقاو مجموعين واخا الجوره ما بقاتش. يعني من هنا الاخوان ديالنا غادي نبداو وغاديين وكنتحتوا ان شاء الله باذن الله الى حيانا الله. وامامنا الجامع كما كتشوفوا، امامنا الجامع، وامامنا ها نتوما اشنو كتشوفوا بعينيكم. يعني غادي نمشيو على بركة الله. يعني الاخوان ديالي اش بغيت نقول لكم، عقلتو فاش رابو الديور في درب الصوفي، راكم عاقلين، ومشاو الناس واخا رابو لهم الديور ديالهم كانوا مشاو 5 المليون وقيله ايه 5 المليون هي هذيك، مشاو 5 المليون فعلا، مشاو ب5 المليون. يعني جا موراهم سيدي معروف، واخا ماتوا ليهم ولادهم وطاح الريبان، رغم ذلك نقصوا لهم الثمن فحال داكشي باش طلع عليهم البرطمه عطاوها لهم حتى هما 7 المليون، وجمعوا لهم حويجاتهم ووقفوا معاهم وسكنوهم في المعرض. يعني هاد الناس هادو دابا اللي كيريبوا راه فيهم ما يسكنوا عباد الله في المعرض، يبنيو ليهم واحد المدة كل طبقه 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 كما كتشوفوا. هذا راه غنبقاو ديما نشوفوا ان شاء الله تنموتوا الى حيانا الله وخلاه الله معنا باذن الله. هانتوما يعني الاخوان تشوفوا واش مقابل مع الجامع. يعني الاخوان كما كنت قلت لكم الناس استفدات في سيدي معروف الدفعة الثانية هذيك، الدفعة الثالثة يعني بدات في حي النسيم. يعني في حي النسيم كنا كنعرفوه فيه ولاد المدينة كما كنت كنقول ديما كنقولها لكم في الفيديوهات السابقين، او في اي فيديو راه كنقولها، وانتم راه في اخباركم القضية ديال حي النسيم، بلا ما نحتاج ندخل في التفاصيل. كاين اللي 7 المليون، كاين هاد المؤخرين راه 10 المليون على حسب. المهم راه ديور الطالياني راه 10 المليون، ولكن الناس الاولين راه 7 ديال المليون اللي خلصوا. يعني الاخوان وحلات معاهم لا سوناداك، والناس ما كيمشيوش يخلصوا باش لا سوناداك وداك الشيء يدخلوا الفلوس ديالهم. يعني وحله كبيرة واحلين، والناس ساكنة ما مخلصاش. يعني هاد الشيء علاش حتى الحكومة ما بغاتش دير هذيك القضية ديال نسكنوهم في المعرض، ولكن منين غنجيو نبغيو نخرجوهم راه ما غادي يخرجوا لينا. يعني الاخوان راه حنا اللي بالصحة والراحة الدراري. تحياتي. مزيان يترينيو الشباب، كيعجبوني فحال هكا، باقيين صغار الدراري هادو، راه باقيين صغار وتيترينيو مزيان تبارك الله عليهم مزيان. يعني ها انتم كتشوفوا اخواني جامع جميل وجميل جميل جدا. يعني الاخوان ديالي علاش جبدنا هذا الموضوع هذا وقلت لكم ما تقلقوش عليا، يعني غيكون كلشي متفق معايا وشي ما متفقش معايا يقول لي لا حقا ما تلا ولا ما تلا، لا انت كنتي صغير ولا ما كنتي صغير. راه واخا كنت صغير راني كنعقل وكنعرف. يعني عقلو اشنو مقابل مع الجامع مزيان بالذات. يا الاخوان ديالي غتقولوا لي لا حتى عزيز كنتي باقي صغير. بحال دابا مثلا هاد السيد هذا عنده triporteur، علاش ما يلوحش عليه واحد ال bâche اللي هو نقي ومزيان ويخليو ليه triporteur ديالو يخدم به ديما، وما عمرهم يحيدوا تريبورتورات الناس اللي ما عندهاش وفقراء. يعني راه حنا اللي كنديروا هادشي لراسنا. يعني الاخوان اشنو اللي مقابل معايا دابا حاليا؟ راه دابا الباطيمات العمارات ديال درب لبنان، نتوما شوفوا الديور كي دايرين كما كتشوفوا، هانتوما شوفوا. واحد المرة كطول ما بغيتش نشدها، هذاك الشيء علاش؟ لانني ما خصنيش، راكم عارفين. يعني الاخوان يا ما تبحر عيالات، وراكم كنتو كتعقلوا بلي مرة راه كانوا دايرين العود تقريبا ماشي حتى لهاد البلاصة، راه حتى البلاصة ديال اللي مورا السبيطار الصوفي غنوريها لكم فين كانوا دايرين العود، حابسين طريق باش بناو الجامع، ماشي بحال دابا يديروا دوك الباريال ديال الحديد. يعني كان العود، وكنا صغار كنجيو كنحنقزوا ليهم، وكنجيو امام هاد البلاصة اللي كتشوفوا فيها هادي اللي كتشوفوا فيها ولات بحال هكا جميلة جميلة. لانني شاد واحد الحاجة، شاد واحد الصورة بغيت صاحبي هانيه. يعني هاد البلاصة هادي كيعرفوها الناس الكبار والجيل الذهبي، هما اللي كيعرفوا هاد البلاصة هادي اللي نسمينها بحر عيالات. يعني هاد الجيل ديال دابا سمى هاد البلاصة هادي سماها شارع الحب. يعني حنا اللي كنديروا المشاكل لراسنا. الا جينا نشوفوا راه المشاكل كتجي منا حنا اللي كنبداوها. يعني ها نتوما كتشوفوا هنا اشنو بناو. ها نعم، يعني حنا في شارع مولاي يوسف. عاوتاني غنديكم لواحد المتحف اللي هو سبيطار جميل وجميل، وكنا الجيل الذهبي كيعرفوا ودق فيه البرا، وكاين اللي جلب فيه، كل واحد اشنو دار فيه. يعني الاخوان انتم كتشوفوا هذا الصف هذا كي داير غادي الصف.